مزرعة مليانة خضرة وضحك. كان في حصان طيب اسمه فهد واقع في حب مهرة اسمها النجمة الصغيرة. قرر يبعت لها رسالة، بس الرسالة اتلخبطت في الطريق. تعالوا نسمع مع بعض الحكاية. كان يا مكان في مزرعة جميلة مليانة خضرة وضحك، كان عايش حصان اسمه فهد. حصان طيب وقلبه أطيب من أي حد. بس فهد كان واقع في حب مهرة اسمها النجمة الصغيرة. بس يا خسارة، كانت ساكنة بعيد قوي، يعني لا يقدر يشوفها ولا حتى يكلمها. وفي يوم من الأيام قال: أنا مش قادر أتحمل أكتر من كده، لازم أبعت لها رسالة حب. صهلل بصوته العالي وقال بكل إحساس: قولوا للنجمة الصغيرة إني بحبها ونفسي أتجوزها. الصوت جري في الهوا ووصل عند البقرة في الحظيرة. هزت راسها وقالت بابتسامة: فهد بيحب النجمة الصغيرة. الكلام وصل للديك، بس الديك فهمه على مزاجه وصاح: فهد بيحب النجمة الصغيرة وناوي يضربها. الغنم اتلخبطت وقالت: يضربها؟ يمكن بيغير عليها. وقرروا يوصلوا الخبر للضفادع في البركة. الريح لعبت بالكلام شوية فوصل للضفادع الكلام كده: فهد نفسه يشرب عصير لوز. الضفادع بصت لبعضها وضحكت: عصير لوز؟ حصان! بس ما علينا، نوصل الرسالة. وصلت الرسالة للعصافير اللي على الشجر، بس طلعت بالشكل ده: فهد عايز يطبخ قرع بالعسل. العصافير طارت من غصن لغصن، وكل واحدة تزود كلمة، لحد ما الكلام وصل عند روكي كلب الحراسة. وروكي قال وهو بيهز ديله: يعني فهد بيرقص مع البقرة ولبس باروكة كمان. روكي جرى بسرعة يوصل الكلام للنجمة الصغيرة. النجمة وقفت، نفخت مناخيرها وقالت: يرقص مع البقرة؟ لا، وكمان بيبعتلي الكلام ده. سهلت سهيلة قوية، ندهت بيها سرب غربان وقالت لهم: روحوا لفهد وقولوا له الكلام ده بنفسه. وفي نفس الوقت كان فهد واقف في الحظيرة بتاعته بيشد ورقة من الوردة ويقول لها: يا ترى هتوافق على رسالتي ولا الرسالة ضاعت؟ وفجأة سرب الغربان نزل فوق راسه برسالة مليانة زعيق. فهد سكت شوية وبعدين ضحك وقال: واضح ان الرسالة اتلخبطت، بس الحب لما يكون صافي اكيد الحقيقة هتوصل. في النهاية بعد كل اللخبطة دي قرر فهد انه ما ينساش كلام يوصل متشوه تاني. شد عزيمته ومشى بنفسه للمزرعة البعيدة. وأول ما شاف النجمة الصغيرة ضحكوا هما الاتنين وفهموا ان ولا رسالة وصلت صح ولا كلمة اتقالت زي ما هي. قال فهد وهو باصص لها بحب: اهو شفتي الكلام لما بيلف كتير بيتغير. ردت النجمة وهي مبتسمة: بس اللي من القلب مهما اتلخبط في الاخر بيبان. ومن يومها ما بقوش الا حبايب، واتفقوا ان احلى كلام هو اللي يتقال وش لوش، وان الحب الصادق عمره ما يحتاج وسيط. وخلصت الحكاية وفضل الحب هو الحكاية الأجمل. لو عجبتكم الحكاية والحدوتة ما تنسوش اللايك والشير. وتوتة توتة، خلصت الحدوتة، وبكرة معدنا مع حدوتة جديدة صغنونة.